شوفوا الرغاوه نعرفوه لا جهز ولا. تشوفوا الحواشي، لا تشوفوا بدا في اصفرار، عرفوه باللي بدا يجهز. نتوما تشوفوا درجه الاصفرار، لا تبغوها احمر بزاف ولا فاتح ولا عسلي هاك. كون فاهمين شاني نهضر. يعني منقصه للنار حدها. هاكا شوفوا البلايط، شوف شوف شوف، ما نوخروش يدينا هاك. شوفوا la couleur غاي بدات تتبدل. الجوانب هما اللي يبينوا تغيير اللون تاع السكر والماء. كي يبدا يتغير نحو العسلي، انتي تشوفي الا بغيتي تخليه عسلي فاتح ولا داكن ولا. شوفوا la couleur، نزيده شوية مازال ما كملناش الوصفة كاملة. شيرات برحمة الوالدين، شاشره وليداتي، خياتي، بنياتي، امهاتي، كان يدخل القناة تاعي ويسيب les vidéos، جمجموا لي خواتاتي وديروا لي اشتراك. راني نتعب باه ندير فيديو وتفاعل ما كاش. من فضلكم كلها ان شاء الله في ميزان حسناتكم، ديروا لي الاشتراك وديروا لي التعاليق وديروا لي j'aime. تعليق لو كان ديروا غير قلب ولا ورده ولا تصلوا على الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم، ومعليش ماشي شرط هذا. المهم جمجمولي والاشتراك، يعني الضغط على زر الجرس. كي تضغط عليه كلمة يعرفش يحسب روحها ضغط، الا تخرج لك واحد الكلمة اسمها الكل، تعاود تضغط عليها عادك ثماك تقول لك اشتركت معايا. من فضلكم. رحمة الوالدين. ان شاء الله اصحاب ال BEM الله يسهل عليهم كاع الاسئلة ان شاء الله، وينجحهم ويفرحهم ويفرح والديهم بهم ان شاء الله، وينجحهم مراتب العليا ان شاء الله، بنات ولا اولاد. واصحاب البكالوريا ثاني الله يسخر لهم من فضله، ملائكة في السماء وجند في الارض. يا ربي يفرح كاع وليداتنا وبنياتنا وخياتنا، والمريض عطية الصحة يا ربي وشافيه، والفقير غنية. اللهم لك الحمد يا رب. شوف ذراعي اليمين عيا، راني بدلت اليسار، ان شاء الله ما ندفكش. كيقول لك ما توخرش يدك حتى تشوف اللون على الجوانب يبدا يبان، اللون اللي تحبيه نتيا بالحسن، هذاك توخريه على النار. نقول لكم شنو نديرو ثاني. ما نتسرعوش الشيرات، نصبروا للحاجة بتخرج لنا ناجحة. ها شوفوا شي سيتغير اللون، بغيت نزيده بغيت نخليه، كل وحده هو الرغبة تاعها. ها la couleur تغيرت، معناه راه في العسلي، عسلي فاتح. واش ندير شيات نجبده من النار، وخر هذا الطاجين من النار شوية علينا. شايف الخطة الثانية، خطوة او الخطة كي نبغوا نسموها. شوفوا الشيرات، ها وخرناه من على النار. ها هذا هو الكل. ها شوفوا الشيرات شنو ندير دروك. نروح نجيب الماء يغلي، نعمر الكاس الاول. ها نوخر من الطاوه، نوخر هذا الطاوه النار. نعمرو الكاس الاول، بسم الله. جاي الخطوة الثانية شيرات، تحرزوا رواحكم بلاتي. ها الماء راه يغلي، هذا نفرغو غير بالفتيته. شو كيدير ونوخر الحيطة والحذر. شوف شوف كاسه يطبخ، ما نجوش نقربه. خلطه، نروح نزيد الكاس الزاوج. تشوفوا فوق من خارج النار شو راه يدير. نجيب كاس الزاوج فانا من الماء اللي يغلي، ونجم نديره direct وما نخافش ضربك. هاكا وتحرز روحك، تحرزي روحك. الكاس جاني يطبخ خواتاتي، هذا شو عندي نقبضها بالسربيته. ايوا غير زوج كيسان يكفوني. نخلط ونعاود نديرها فوق النار، كي يبدا يغلي نحسب له 10 دقائق ونطفي. راكم تشوفوا درتها فوق النار، ها هي النار نديرها متوسطه. شوفوا كي يبدا يغلي خواتاتي نحسبوا له 10 دقائق، دروك ما نحسبش حتى يبدا يغلي. هذوك الليمات كان فيها ال pulpe تاعها نصفوه، خلوش كيما راكم تشوف. ايوا نقص له نعدله 10 دقائق. سمحوا لي خواتاتي. ايوا 10 دقائق. راكم تسموا في الطاجين تاع اللوبيا. شفتوا خواتاتي الطريقة؟ دروك 10 دقائق، هاي قل راهي 8 قل 10، كي توصل 8 pile نطفي ونوريه لكم.